السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم متتبعي قناة أخبار اليوم. أعزائنا المشاهدين، قبل بدء الفيديو نتمنى منكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد الأخبار، ولا تنسوا الضغط على لايك فهذا يدعمنا كثيرا بارك الله. أصدرت مصالح الأرصاد الجوية اليوم الخميس تنبيها لا يفيد بتساقط أمطار رعدية غزيرة على المناطق الشرقية للوطن. وأوضحت المصالح أن كمية الأمطار المتوقعة ستتعدى 20 ملم محليا بحول الله تعالى، فيما ستكون الأمطار مرتقبة بداية من منتصف نهار يوم غد الجمعة لتستمر إلى غاية منتصف الليل من نفس اليوم حسب ذات المصالح. أما عن الولايات المعنية بتساقط الأمطار فقد ذكر التنبيه كل من الولايات التالية: تبسة، خنشلة، سوق هراس، أم البواقي وقالمة.